الخاص مواكبة بنا للهزة العنفية التي ضربت قيم الحوز تحديدا. نعيش في عالم مضطرب، ومع الحروب والصراعات والكوارث الطبيعية الأخيرة التي نسمع عنها في الأخبار، من السهل أن نشعر بالإرهاق والعجز. كلما ازدادت صخباً العالم، زادت رغبتنا في الهدوء. في بعض الأحيان، كل ما نحتاجه هو الهروب للعثور على السلام والعزلة في الطبيعة. الو حسين. لاباس نبيل، لاباس عليك؟ وكي داير هذاك الراجل؟ بخير الحمد لله. كلشي مزيان؟ توحشناكم، غبرتوا عنا. انا توحشناك. كلشي بخير؟ فين شاده؟ الله يحفظك. انا كاين دابا في مراكش. اجي وعندك شي حاجه هذا الويكاند ولا ليبر؟ لا هاد الويكاند جو سوي ليبر. انا السيمانه اللي فاتت اللي ما كان عندي واحد الجروب ديال لي سويس، ولكن هاد لا سيمين سي جو سوي ليبر. وانا راني مديماري، راني شاد لوطوروط لمراكش. يا صافي، هي واش عاوتاني لافونتور كيما العاده. لنتعرف على حسين أحلفي، مرشدنا المتحمس للطرق الوعرة الذي استكشف تضاريس الصعبة في المغرب منذ سنوات. حسين، الذي يعرف أيضاً باسم حسين غنديني، كان جزءاً لا يتجزأ من الفريق الذي كتب العديد من الدلائل للطرق الوعرة لعدة دول بما في ذلك المغرب. وقد عمل بجانب جاك غنديني، وهو مؤلف معروف ومحب للطرق الوعرة، لإعداد كتيبات إرشادية مفصلة تساعد المسافرين على استكشاف جمال العالم من حولهم. السفر مع مرشد سياحي مثل حسين لا يقتصر فقط على استكشاف جمال الطبيعة، بل يتعلق أيضاً بمعرفة تاريخ وثقافة الأماكن التي تزورها، مما يجعل التجربة أكثر ثراء. انضموا إلينا ونحن نترك الفوضى وراءنا وننغمس في جمال جبال الأطلس الصغير، وبالضبط في جبل الصغر، هو سلسلة جبال تقع في جنوب شرق المغرب بين الأطلس الكبير والصحراء. اجي بعدا حنا بعدا فين غاديين؟ بغيت انت راكب وصافي. بغيت نمشي لصغرو باش نقطعوه كامل، يعني غادي نقطعوه من الغرب للشرق. فوالا. ولكن دابا المشكل هو واش انت ديجا درتيها؟ عارف لي انا ديجا درتها، ولكن شحال هادي. ولكن المشكل هي ديغنيغمون راه كانت الشتا وكان الفيضانات. واش الزلزال ما يكونش اثر على هذاك الشيء؟ من طبيعه الحال الزلزال كان في هذه المناطق كاملين. حنا كنا في لا ريجيون ديال تيزين تاست، وكنا بعاد على السونتر ديال الزلزال اللي هو ازقر، تقريبا ب 20 كيلومتر افول دوازو. وراه فيه وسط من في ليبيسونتر. وهذا الدوار هذا اللي كنا فيه مالوغوزمون ماتوا فيه تقريبا 22 واحد. صحيح 22 واحد. الله يرحمهم. ما جربتوش تعتقوا شي وحدين ولا شي هذا ولا ما كاينش كيفاش؟ انا بعدا داكشي اللي كنشوف الناس كيقول لك عتقوا شي واحد ولا كذا، ما عرفت كيفاش تيديروا. حنا ما قدرناش نعتقوا حتى شي حاجه.
لحقاش حفرتوه زيتوا فرنا الحجار ولكن دابا. ما تقدش لحقاش داكشي ما لحقاش ديور مبنيين بس كردم، داك الشيء طاح. كردم تراب ما طاحوش هكا عوجين طاحوا هكا ديريكت يعني ما يمكنش ما عندك ديرها ما يمكنش بالفاس والفاس والبالا تعتق ما يمكنش. جيبوا لي واحد حاجه في هذه حنا كاينين في المعدن ديال الملحه ديال التلوات. ها هي الملحه شتيها تقريبا واحد كيبان لي هذاك الشيء وهادي شنو من قديمه ديال الملحه ما بقاش دابا خدام لا باقي خدامه وراه هادي هذاك الشيء ارتيزانال ولا شنو شو واش شتي داك لو فور هذاك هو واحد البورج ديال الكونترول فهمتي شنو كان كيكونترولي الطريق هذا هذه ديك الساعه هذه تقريبا هذه واحد 200 سنه كان دوك لي كارافان اللي كيمشيو كيديو الملحه للسودان لطومبوكتو كانوا كيدوزو من هنايا وكان الملحه ديك الساعه ساكوت شير بحال الذهب يعني الناس باش انهم يجيو لهذا المعدن يقطوا الملحه خصهم يتكونترولاو من تماك ويخلصوا عاد انهم عندهم الحق باش يهزوا الملحه لحقاش كاين جوج ديال الانواع ديال الملحه كاين الملحه اللي كتكون اون بلان سيال تيكون غير الماء لو في باش يكون الماء وكيديروا دي كاغي باش انهم يديروا الملحه وكاين النوع ديال الملحه اللي تيكون في دي غالغي تيكون في دي سترات لتحت داخل هذا اللي هنايا تقريبا اونيك في هذه لا ريجيون كاين في لي غالغي اللي غادي نشوفوه. منجم الملح بتلوات لا يكشف فقط عن الأهمية الجيولوجية والتاريخية للملح كمورد طبيعي، ولكن يسلط الضوء أيضاً على قيمة نوع خاص من الملح كان يحظى بتقدير عال لخصائصه الطبية، ألا وهو الملح ذو اللون الوردي. هذا النوع من الملح الذي غالباً ما كان يشار إليه باسم الملح الحي، كان يعتبر نادراً وثميناً لما يحمله من فوائد صحية مميزة. شنو؟ ملحة هادي لا ملحه وي هذيك كلهم استخاط شتي شنو هذه هي الباب ديال هذا هو الباب وهذه راه ملحه هذه كلها هذا البلوك هذا كله راه ملحه غنشوف اذا كان الكارديان انت مزير ما سمعكش كاين كاع. بعد أن وجدنا المنجم مغلقاً انتقلنا إلى مدينة ورزازت. اخترنا أن نقضي ليلتنا في فندق غانديني بقصبة تاوريرت، لقاؤنا للمرشد والمؤلف المحب للمغامرات جاكو غانديني. في هذا الملاذ لم نجد فقط راحة بعد يوم طويل من الاستكشاف، بل وجدنا أنفسنا محاطين بعالم جاك الرائع، عالم مليء بالقصص والمغامرات التي تعبر الطرق الوعرة والتي سجلت بعناية في كتيباته الإرشادية. جاك بحكاياته الملهمة والشيقة فتح لنا أبواباً نحو استكشاف الجمال الخفي للمغرب. C'est tous des originaux, hein, c'est pas des copies et autres. Ça c'est un don de la famille Dimitri. C'est les prisonniers allemands qui lui avaient fait un don à l'époque. Il y avait un camp de prisonniers allemands après la guerre ici. La base des guides, c'est Piste du Maroc à travers l'histoire. Si vous avez regardé un peu l'intérieur, je traitais bien l'histoire. Ça vient de l'Est algérien, c'était un vestige de l'armée française côté algérien. Et bien sûr, ils étaient équipés au 19e siècle, hein, c'était les chasseurs à pied. Et ça, j'ai acheté ça dans un souk là-bas dans l'Est, et ça venait d'Algérie, ça venait de l'armée française de l'Algérie de l'époque. جاكو غانديني تخصص في نشر دلائل سفر مخصصة لشمال إفريقيا وصحراءها لأكثر من 20 عاماً. دلائله ليست دلائل سياحية تقليدية، بل تسمح لك باكتشاف البلاد وتاريخها من خلال الطرق. لذلك هي مخصصة لمن يسافرون بالسيارات الرباعية الدفع وعشاق الآفاق الواسعة. يسجل غانديني المسافات ونقاط نظام تحديد المواقع GPS لكل طريق من الطرق المتاحة. بالإضافة إلى جنوب تونس وصحراء ليبيا، يتم تخصيص 11 مجلداً لطرق المغرب و1 لموريتانيا. كما أضاف دليلاً لمخيمات المغرب، وهو مكمل أساسي لمحب السفر بالسيارات الرباعية الدفع أو مقطورات السفر.
passer la douane pour la Mauritanie, qu'est-ce qu'on va Ils faire? jugent. Ça, c'est uniquement Les juges. Attends, Les juges. Avec les autres, ils oui, mais toutes les bouteilles. اليوم رحلتنا تحمل في طياتها وعدا بالاستكشاف والمغامرة، إذ سنبدأ رحلتنا الاستكشافية اليوم جنوبا على بعد حوالي 70 كيلومترا من ورزازة باتجاه أكدس، مرورا ببلدة صغيرة تدعى أفرا، حيث سنشق طريقنا شرقا عبر سلسلة جبال الصاغر الشامخة. دابا في الطريق هذه اللي دايرين قابطين دابا الكودرون هي لا بارتي ويست، هي الحدود كاع الغربيه ديال الصاغرو. خصنا نشريو الماء، خصنا نشريو البيكنيك ديالنا لحقاش ما غادي نلقاو حتى حاجه تماك في الطريق. اييه بالفروات الاخرين غنمشي غالبا ما يقوم السائقون في الطرق الوعرة والمتجولون بتفريغ إطاراتهم في بداية الطريق لتحسين الجر والراحة على الطرق الوعرة. عندما تكون الإطارات بأقصى ضغط يمكن أن تكون متعرجة جدا عند القيادة على الطرق الغير ممهدة أو الحصوية، وبالتالي يجعل تفريغ الإطارات الرحلة أكثر نعومة ويحسن من الجر على العقبات. سيستم دي حجرة. زمانك صغرو تاكموت هوتها هوت وانا غيولينا غيولين جاي سولتو قلت ليه الطريق اللي غادي لصاغرو، قالنا هاد الطريق هذه اللي هي على اليسار ياك، وبيسكو ما عندنا ما ناكلو خصنا نمشيو حتى للدوار تماك نقلبوا على شي حاجه ما ناكلو، نشريو شي حاجه ما ناكلو. ها لي شون ديال الحنه دابا الحنه هي هو باش عايشين هاد الناس هنا. الناس هادو لا باز ايكونوميك ديالهم هي الحنه والتمر، وش بعض المرات كيديروا شويه ديال الكمون. وي الكمون البلدي، داكشي اللي كاين الفوق هو الحنه، ولكن بعد ما قلعوها هادو كاع زون دو السيشا كتنشف تماك كيحطوا الحنه حيت كيقلعوها من سميتو من الفدادن، كيجيبوها لهنايا وكيخلوها في الشمس حتى كتقصاح. شي دابا تيقلعوا الحنه من الفدادن وكيجيو تينشروها هنايا حتى كتنشف ياك. كيف هادو في هاد البلايص عاد من بعد كيبقى يقلعوها هنايا. ها هي شتيها، هذه هي الحنه. فهمتي؟ هذاك السيد شتي هذا السيد قال لي غادي يعطينا شويه ديال التمر، ها هو هنا على اليسار. بعد بحث عن دكان لشراء مؤنة اليوم وجدنا أنفسنا نتوجه إلى أحد سكان المنطقة طلبا لمساعدة. لم يكن اللقاء مجرد استفسار عابر، بل تحول إلى تجربة تعكس عمق الكرم الأمازيغي. بيد مفتوحة وقلب كبير قدمت لنا تمور المنطقة دعوة صادقة تختزل روح الأطلس وأهلها. لكن الكرم لم يتوقف عند هذا الحد، فقد استدعينا لجلسة شاي، تلك العادة التي تجسد ضيافة الأمازيغ وعمق تقاليدهم العريقة. هنا بين جدران تحكي قصصا من الزمن البعيد وتحت سقف يشهد على الكرم والمحبة، شاركنا الشاي معطرا بروح الأخوة والصداقة. كاين شي عيون هنا تا وقع فيهم الماء، غير تحركت الارض الحر ويخرج. الحمد لله. بحال هذا اللي هنايا الماء ديالو بحال والماس فيه. بحال والماس. واش بحال والماس فيه الغاز ولا شنو؟ فيه الغاز. عين هكاك تيطلع. كاين قريبه ولا قريبه؟ قريبه. دخلت نسقيو بها. ديك اللي يقرويا.
شنو سميت هاد العين؟ عين تميية. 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 روز تزورتي في الدرق يا عمي. واش نكا هاد الغاز. هادي حلوة الماس. حلوة الماس. عادي. يلا. لا الله يرحم والديك حسن. لا صافي. الله يحفظك. حاليا ضربني الله يرحم. وحسن الله يحفظك، شكرا بزاف، تبارك الله عليك، الله يعاونك. الله يحفظك. لا الله يرحم والديك. يلا واخا غير شويه يلا يميح الله يرحمه. الى نسيت. الحنة. الله يرحم. حاوشنا له تقولوا ان شاء الله. ان شاء الله الله يرحم والدين. الله يرحم شكرا الوالدين، شكرا بزاف، الله يعاونك، الله يعاونك، الله يعاونك. ترتفع جبال صغرو بشموخ تجسد لوحة طبيعية تخطف الأنفاس. هي سلسلة جبال تقع في جنوب شرق المغرب بين جبال الأطلس الصغير وصحراء الساحرة. هذا الامتداد الشرقي معروف بمناظره الطبيعية الدرامية بما في ذلك القمم البركانية والوديان العميقة وواحات النخيل. المنطقة قليلة السكان وموطن لقبيلة الأيتعط الأمازيغية وهم شبه رحل، المعروفة بمقاومتها الشرس للاستعمار الفرنسي في أوائل القرن العشرين. حنا كاينين دابا في الوسط الغربي ديال صغرو، وهذه المنطقه سميتها تميية. وشوف هنايا في اليمين كنشوف دوك لي بلوك بزاف، هذاك غرانيت، كاين لي غرانيت ولا تما كاين واحد البلاصه تيقول لها دوك لي زولك بازالتيك، وهاد لي غوش كلهم سون دي غوش فولكانيك. فوالا حنا في منطقه سميتو بركانيه. شحال من عام هادشي كان؟ دي مليون داني. ياك. لحقاش هذا صافي بارتي من لونتي اطلاس، ولونتي اطلاس في لا جيولوجي تيقولوا بانه هو الجد ديال الاطلس الكبير، قدم منه بملايين السنين. شوف
انا ما عمرني ما فكرت انني نخدم في السياحه. لي زيتيد ديالك انا كنت مشيت درت انا لي زيتيد ديالي، كنت درت سميتو جيولوجي وداك الشيء. كنت بديت الخدمه ديالي مع لي كومباني ديال البروسبكسيون بيتروليير مينيير، هادشي ديال المعادن وداك الشيء. ولكن على ليبوك كان غير دي كونطرا، ما كانش شي حاجه اللي ما كانش زعما دي كونطرا ديال 3 موا 4 موا بري روبولوت خصك تقلب وكذا. Et après, voilà, puisque أنا من la vallée ديال عيت بوغماز، la vallée ديال السياحة، voilà, basculer direct vers le tourisme. بينما تتنقل بسيارتك عبر التضاريس الوعرة في جبل الصغر، ستستقبلك مناظر طبيعية خلابة من التشكيلات الصخرية الشاهقة والأودية المهيبة. تعد هذه الصخور مشهداً رائعاً للنظر، حيث يشبه بعضها التكوينات الصخرية المذهلة في الجنوب الغربي الأمريكي. تعد هذه التشكيلات الصخرية مشهداً رائعاً بألوانها، وذلك حسب زاوية ضوء الشمس ووقت النهار. هذا parmi les circuits اللي بقاو لي في عقلي. وكنمشاو معايا جوج سويسريات، باقي كنعقل كاع على واحد سويسريه سميتها ماغي. وكان لي كونديسيون ديك الساعه انني انا والشاموليي ما نهضروش مع هاد النصرانيات بريسك من الفطور حتى لفيغ 11. ممنوع الهضره. انت وهذاك ديال ما نهضروش معاهم، كنخليهم هما كيبقاو حتى هما ما كيهضروش بيناتهم، كيبقاو غير تيديروا ما عرفتش واش الديانه ديالهم ولا شي تخيك. يا بخي ابارتيغ تقريبا من 10 ونص ل 11 صافي كيساليو دوك الروتيال ديالهم. اي ابخي من بعد كيبقاو يهضروا تيضحكوا نشاط وزعما فريمون. يا بخي سميتو في لافان ديال الفواياج لحقاش باقي كنعقل درنا واحد لا غران ترافيرسي من مرزوقه حتى لزاكورا. كنا ديك الساعه كنسميوها لو سيركوي لو غران سود حقاش غير في لابارتي سود. ابخي حيت تعجبت انايا في لافان ديال التريكينغ انهم عطاو كاع لي تروك بيرسونيل ديالهم كوم كادو، عطاوهم للشاموليين، عطاو الساك وعطاو كلشي حوايجهم عطاو حوايجهم. يا بخي قلت انا هذاك الشامولي قال لي هو حسين اسكو سي نورمال ان الناس عطاو لي لي زوبجي ديالهم بيرسونيل. قلت لي الذهب ديالهم. الذهب الوغ دابا انايا بالنسبه لي انايا في لا فام حيت درت معاهم ترونسفير من المطار ديال ورزازات. ابخي ما غير عطاتني واحد الساك ان بتي ساك هكا، انا قبضت داك الساك ديك وانا نلقى فيه الذهب. قلت واه هذه كاع عطات لي كاع الذهب ديالها كذا. يا بخي ديك الساعه كان لو باترون ديالي وريتو ليه قلت ليه اسكو سي نورمال. قال لي كارد هذاك الشيء تنشوفوا كيفاش ياك ما نساو ولا شي حاجه ولا تلفوا. ايوا مشاو دوك النصرانيات. ابخي لا غد ليه في الصباح لو باترون هو يتصل بيا قال لي بان راه كاينين الجندارم عنده في البيرو. اي ابخي فوالا جو مي سوي بريزونتي، فوالا جيت لاجونس وبقاو كيعاونوا داروا واحد لونكيت على كيفاش داز السيركوي وكذا. على الذهب. صحابي على الذهب لحقاش جبت معايا الصاك. يا بخي ما هضروش عليا على حتى شي حاجه، قالوا لي بان دوك جوج بنات وصلوا لديورهم وما ينتحروا.
الباب سميتو تيفلوت نربي ولا باب ديال الله. نورمالمون الناس ديال صغرو حيت كانوا كيدوزو من تما، كاين واحد السونتي كيدوز من تما وكتطلب واحد الطلب. هذا هو الباب ديال صغرو تيفلوت نربي. بعد يوم مليء بالاكتشاف والمغامرة في ربوع جبال صغرو، حيث كل خطوة كانت تفتح أمامنا صفحة جديدة من الجمال الطبيعي الخلاب، بدأنا بالتنقل بين تلك المناظر الساحرة التي رسمتها الطبيعة. كل واد وقمة شاهقة شكلت لوحة تحبس الأنفاس، مما جعل الرحلة ليست مجرد استكشاف، بل تأمل في عظمة الطبيعة وسحرها. مع اقتراب نهاية اليوم، وبينما كانت الشمس تلقي بآخر أشعتها الذهبية على قمم الجبال، بدأنا رحلتنا نحو منطقة قب بجوها الساحر وسكونها الخلاب. كانت المحطة الأخيرة في يومنا الحافل، مكان حيث يمكن للروح أن تجد السكينة والجسد أن يستريح. وبعد ليلة من الراحة في هدوء الفندق بمنطقة قب، استيقظنا على أصوات الحياة تتوهج من جديد. غادي نديرو هاد لا ريجيون هكا حتى لهنا على ترافيرسي هكا على صغرو هكا بوغافر غدا. واش اليوم عندهم السوق؟ اليوم كيكون في نقوب السبت والحد. مرض لي فخوي غنزيدو الماء. اييه ناخذوا لي فخوي نزيدوا الماء. لا الزاده كامل. انا الغدا ديالنا صح نحطو غير هنا ياك. شوف هنا في لاسوسياسيون الخبز غير هنا العيالات. بغيتي الخبز؟ باقي سخون. مزيان. يا الله ستي. حنا دابا غاديين ديريكسيون واحد الفينومين جيولوجيك اللي كاين في انيك اللي كاين في صغرو. سميتو فينومين جيولوجيك. فينومين جيولوجيك. شنو سميتو؟ تداوت ابلاح. تداوت نبلاح. وشنو عرفتي شنو هي ابلاح؟ ابلاح جايه من لومو ابلوح. عرفتي شنو هو ابلوح؟ ابلوح هو داك التمر الصغير. هي التمر الصغير. هنايا التداوت نبلاح لحقاش الفينومين جيولوجيك اللي فيه بحال التمر، بحال التميرات دايرين هكا. نورمالمون سميتو لي زيكوي بحال لي بارين. ديال تيفداسين. انا معروف بالتمر، واحد النوع ديال التمر سميتو بوفقوس. تسمع به بوفقوس؟ شنو غير هذا لا ريجيون بوحدها اللي فيها؟ لا ريجيون فيها مزيان. السلام عليكم. غادي يديروا الكودرون حتى الاساكن يتوزين. حتى لتكموت. سير ياك ما بغيتي نجرك. عرفتي احد حاجه عندي انا هي هاد البيست اللي فيه الحجر بحال هكا كتزلق. كتزلق الطوموبيل. فخص مشيها بشويه. سينو واش عقلتينا نهار تقلبت انا وكومديني. راه تقلبت انا غير بحال هكا بحال هادي. زلقات بكم الطوموبيل. كنا في لا ريجيون ديال الزاويه تاع حمصال.
ماشي انت اللي كنتي سايق. لا ماشي انا اللي كنت سايق، ولكن انا كنت سايق بريسك توت لا جورني. عرفتي حتى طلعنا لواحد كنا كنديروا ديك الساعه البيستات جداد. ابخي كنا في لا ريجيون ديال فتنا زاويه حنصال، وكنا قابطين واحد لا بيست بحال غاديين لا سميتو الايميل شيل، بيست جديده هذيك لا بيست كطلع حتى ل 3000 متر. وفي الديرني فيراج، في الفيراج الاخر ابخي انا كان عندي واحد المكالمه ضروري خصني نجاوب عليها وانا نوقف شويه ويقول لي كونديني اسكو واش ممكن نسوق. لحقاش بقات تقريبا واحد 400 متر ميم با لو بلاطو 3000 متر. هي هذيك هو يقبط سميتو صاق، وفي لو ديرني فيراج ما جابش لو فيراج مزيان، وبيسكو انا بيست جديده وكان فيها بحال هذاك الحجر الصغير هي تزلق الطوموبيل ديالي. واخا مدوز كاط واخا مدوا كاع كرابوتاج. تقريبا السميه ما اسم داتر دا الغرات ما خفى لي اسم ستيبلاح زون دي بلاح هكا تيبلاح. تتدرج البنيات الجيولوجية لمنطقة صغرو من عصر ما قبل الكمبري إلى حقبة السينوسوي، وتحتوي على تمعدنات مختلفة. يعتبر باطن الأرض للأطلس الصغير الشرقي مكاناً مناسباً لتطور تراكمات من مختلف المواد المعدنية نظراً للأسباب التالية: الطبيعة الصخرية للأرض، تأثير العوامل التكتونية، النشاط البركاني والتدوير المناخي. هادشي اللي كنقولوا نيت الناس بحال دابا حيت كتكون شي افونتور بحال هكا، الناس بحال دابا الا بغاو يمشيو يديروا الديزير ولا بيديروا الجبال ولا كذا، ديما في صاك تكون عندك غافيتايمون ديال 2 جور على الاقل. حنا كاينين في عين إكفران هادو هي اللي في السونتر ديال في وسط ديال جبل صاغرو. هذه هي البلاصه اللي فيها دوك الماء بحال والماس. اللي قلتي اللي فيها الغاز. هنايا هنا قبل كانوا لي تواليت دوش بالنسبه للعيالات الرجال. هنا كاين ومال هادشي كلشي مدرسه بحال هكا. ما يمكنوش. حتى هنا راه واقفه الطريق. صافي حدنا هنا الباركينغ. وكانوا الناس هنا واحد الوقيته
عرفتي الباده صحاب الباده كيبيعوا كذا عرفتي الفيدوزات كيجيو الناس والماش كيدير لهم هذا الماء مثلا شنو كيصحي ولا شي حاجه ولا شي اغناق يمكن لا لكن اللي فيه المعده وكذا. انا عمي جا لهنايا يشرب 5 يطرو وهو يتقيا 5 يطرو ديال اي حاجه راه باش ترى تموت والله الا 5 يطرو اللي يشرب قاعده هو يتقيا بدا يتقيا كثير سي نورمال وعجبو هو الماء ديال والماس يشربوا برا لا مات والله الا مات بغينا نشربوا هذا الشيء لا نشوفوا. السلام عليكم. عين أكفر معلمة طبيعية واقعة في الجماعة القروية تزارين، والتي كانت تجذب الزوار بسحرها الطبيعي وقدراتها الشفائية المزعومة. عين أكفر اكتسبت شهرة بعد اكتشافها عام 1997، حيث كان يعتقد أن مياهها تشفي من مختلف الأمراض، مما جلب الرواج الاقتصادي للمنطقة. ومع ذلك بمرور الوقت تراجع الإقبال على زيارة العين، وتحولت إلى مجرد أطلال منسية. كانوا هنا كل شيء من هنايا كيخرج الماء هاك هادو كلهم. وبيزار هاد القضيه اللي ما بقات حتى شي واحد كيشوف. نشوفوا هنايا اجي شوف على السورس ها هي شتيها هذا سميتو والله لا والماس ياك ولكن مختلف على هذاك ديال البارح. هذا مختلف هذا فيه كثر كثر حتى النظر خصك سميتو راه مزيانين بالماء ديال والماس. شنو هما؟ الماء ديال والماس زوين حتى النظر. كيفاش زوين حتى النظر؟ كيفاش زوين حتى النظر؟ كينقيهم الا فيهم شي ميكروب ولا شي غبره ولا شي حاجه. يا اخو انا بالي الميكروب فيه هو عندك خرجت فيها ديريكت. خرجت فيك ديريكت. شتي لالتيتود حنايا عندنا 1200 نورمالمون غادي نطلعوا حتى ل 2200. غادي نديروا 1000 متر ديال الدينيبلي وغادي نطلعوا لواحد البلاصه واحد الجبل فيه لاميونت ما عرفتش سميتها بالعربيه. هو كان خطر هذاك الشيء. خطر اسبيستوس بالونجلي. سميتو اسبيستوس. هو كان خطر كذا الكونسير هذاك. بطبيعه الحال خطر. وانت دابا ديتيني لهاد العين شربتيني هذا الماء شربته وانا نتكربع شويه ما نتهرس. انا عمي ودابا دايري ليه هو يموت الله العظيم. شتي ذاك البيض راه هو لاميون. وهذيك لا بيست هذيك هي لا بيست اللي غادي ندوزو وغير وراها كاين جبل بوغافر. شنو الكومبينغ والبيفواك لا ديفيرونس؟ هذا سؤال مخاير. عرفتي شنو هو البيفواك؟ بحال دابا انا وياك غاديين بالطوموبيل اوكي، ممكن ان الطوموبيل تخسرنا، ممكن كذا، ممكن اننا عيينا، ممكن نوقفوا هنايا نباتوا. هذا كيتسمى بيفواك، يعني كتبات واحد الليله. ولكن حيت كتفوت واحد الليله وكتولي تبات 2 ليلات متابعين كيولي كومبينغ. هذا سي انتردي، خصك اوتوريزاسيون، خصك كذا. اما البيفواك كتجي غير لحقاش عندك مشكل كذا خصك تبات وكتمشي. هذاك ما كاين مشكل. وكاين شي بلايص اللي ممنوع الوغ البيفواك كاين بلايص اللي ممنوع. لي دومين ماريتيم ما من حقكش. البلاصه ديال الصحراء اللي فيها الميليتير ما من حقكش. وسط المدينه ما من حقكش. داك سقساغ ابريدي دانس سوا النغس ما اسم الناس بوغافر. اييه هتودرني ولا يناتي يدبر تقول للهاجي. اييه واش قال لك الحسين؟ واش قال لك؟ سولتو على سميتو الجبل، المنطقه ديال بوغافر اللي غاديين ليها. ياك قال لي لا ديك البيست راه هي تنوصلوا تماك وتماك غادي نقبطوا على اليمين. ولكن هاد لا بيست قال لك مدوره جايبه واحد الدوره هكا عاد غاديه لتماك، ما كايناش شي بيست اللي غاديه ديريكت. ولكن حنا مزيانين. واصلنا رحلتنا نحو القمم متجاوزين 2200 متر فوق سطح البحر، سعيا وراء الجمال الأخاذ الذي يعد به الأفق. على هذا الارتفاع وجدنا أنفسنا وجها لوجه أمام منظر طبيعي ساحر، والغروب الذي يتلون بألوان النار والذهب
مشهد يخطف الأنفاس ويعيد تعريف الجمال. هذه اللحظات بعيدة كل البعد عن ضجيج وصخب المدن هي هروبنا إلى عالم يسوده السكون والجمال الطبيعي، حيث الزمن يبدو وكأنه يقف في حضرة عظمة الطبيعة. ما كاينش حتى شي صداع حتى شي حاجه. في غمرة انبهارنا نسينا أنفسنا للحظات، وجعلتنا نغفل عن المسافة التي تفصلنا عن ملاذنا الليلي، وإذ بنا مع تسلل الظلام نجد أنفسنا في رحلة عبر الظلمات. نحن على بعد 30 كيلومترا من تزارين، حيث اخترنا قضاء ليلتنا هناك. نبيل كي جاك السوقان بالليل؟ مزيان. ولكن ما نزعمش نديرها بوحدي. صباح الخير السي حسين. صباح الخير. يس احنا غاديين. اي دابا حنا كاينين في هاد لا زون ديزيرتيك وغادي ندوزو على واحد البلاصه النظام داك الخطارات هادي راه قليل اللي عارفه، وكاينه في لو فيرسون سود ديال صغرو غنوريوها شتو ديال الماء ديال ليفيغاسيون ديال الماء. تيبانو بحال البراكين. هذا النظام ديال الخطارات غادي طوال حتى للجبل. ديما هذا النظام الخطارات كيبدا من الجبل تماك فين كاينه لا سورس وكيتسالى في الدوار تماك فين كاينين الفدادان وكاين هادشي ديال سميتو كيجيب الماء من تماك. الماء كيجي وكاينه واحد الحدوره من الجبل تماك الحدوره جاي هابط حتى تماك. هنايا الا شتي ما بين خطاره وخطاره كاينه واحد 10 حتى ل 15 متر ياك. وهذا السيستم كاينه واحد الساقيه. شتي هاد الساقيه كاينه واحد الساقيه لتحت هي اللي كدير لا كونيكسيون ما بين كاع هاد الخطارات كاملين.
وهاد الساقيه هي اللي كتنقل الماء من لا سورس من العين للدوار. الخطارات هي نظام هيدروليكي قديم لتعبئة المياه بالجاذبية من منسوب المياه الجوفية إلى السطح لري الحقول في الواحات. وقد انتشر هذا النظام على نطاق واسع إلى حد ما في شمال إفريقيا تم إدخاله منذ عدة قرون بجنوب شرق المغرب، واستمر العمل به على الرغم من الظروف المناخية الصعبة، وبالتالي فهي سلسلة من الآبار المرتبطة بقنوات جوفية تصل إلى الحقول. دابا في النيف هادو هما اللي دخلوا فيت. شحال عندهم برنامج دابا هذا كان حيوان هادو كاع الحيوانات الاولى اللي كانت عرفتي شنو هي، راه دي مليون داني. ها هما هنايا كي كتلقاهم هنايا شتي، هنا كتلقاهم في لي طابيت كنفتحوا شتي. انا نوريك شوف هنايا كتلقاه كان حيت كيحفروا الناس بقى الحجر هكا وبقى ها شتي. من بعد كنخدموهم من بعد كنجروهم ولا ياك كاين شوف هنا بحال دابا هنايا هادي كتلقى حيت كتقلع ناتوريل ما فيهم لا ترافيك لا حتى شي حاجه. عاد يخرجوها عاد يخرجوها بلي ستيلو بيركيتور بلا صابلاز ياك. شحال الوقت باش فيها الخدمه ياك؟ شوف شحال الوقت باش كيخرجوا من هذا الحجر؟ فيها الخدمه نهار ياك. هذا الشكل ديالها هنايا هذا النحاس لي زوريت. هاد لا زوريت هي هادي الزرق. هادي الملاكيت ياك. لا ملاكيت هي هادي. والله عندك مع الشيخ الحسين وانت قريت هادشي قريتك. الله عليك. قول لي الميتيوريت كاين؟ كاين. ولكن لا اجي للطو اجي نشوفو في الطو. شوف ديك لا كبير الكوندريت بين في الجهه الاخرى. اش تدفع العيار. هذا الكوارتز ياك باش تعرفوا مزيان. هما هاد الريوس ما خصهمش يكونوا مهرسين، خصهم يكونوا بحال الليبرا باش ما كانوا الحروف مزيانين كيكون الثمن ديالو غالي. في غمرة بحثنا وتعرفنا على أسرار الحفريات وبنيتها اتجهنا نحو جبل بوغافر، حيث سهوله ومرتفعاته التي تنبعث منها رائحة قديمة تحكي قصة المغرب وتاريخه العريق. شكلت معركة بوغافر عام 1933 لحظة حاسمة في صراع المغرب ضد القوات الاستعمارية الفرنسية، فقد واجهت قبائل أيت عطا بقيادة عسو بسلام الفرنسيين في معركة من أجل الحرية والاستقلال، حيث وقعت المعركة على خلفية جبل صغرو. وبرز عسو بسلام كرمز للمقاومة وحشد شعبه للتوحد تحت راية مشتركة. اندلع الاشتباك تحت حرارة الشمس الحارقة، حيث واجه محارب أيت عطا القوات الفرنسية المنضبطة بقيادة الكابتن بورنازيل. كان ضابطا محنكا خاض معارك في جميع أنحاء المغرب. كان زيه العسكري يحمل ندوب الانتصارات السابقة، وكانت عيناه تحملان ثقل الواجب. هذه البلاصه هذه هي البلاصه ديال أيت عطا، وهذوك الجبال اللي تما اللي قدامنا هذوك هما الجبال ديال بوغافر. وهنايا فين كانت المعركه ديال بوغافر. هذا الدوار هذا اللي غادي نقطعوه دابا سميتو دوار قادم، ومن بعد دوار قادم غادي نمشيو لذاك الصالح، واحد الصالحه معروف هنايا سميتو خويا ابراهيم. ومن خويا ابراهيم بدات المعركه تما كاع كلشي كان المنطقه ديال المعارك. هذيك لا ريجيون كامله.
خويا ابراهيم، هذا هو خويا ابراهيم. وهنا هذا هو الجبل ديال بوغافر. واش هذيك الدار اللي لا هذيك الدار هي اللي بيضه شويه. شكون كان خويا ابراهيم؟ غادي نحبسوا هنا باش نمشيو على رجلينا لحقاش ما كاينش شي طريق كتمشي لها. شايل لا خويا ابراهيم، شايل. اخويا ابراهيم كيقولوا بان اخويا ابراهيم كان الطول ديالو اكثر من 2 متر. ايوا وكان ديك الساعه حيت كان الحرب ديال بوغافر كان هذوك كيصيفطوا دوك القنابل وكيجيو حتى لهذا الصالح وجوتي وكيدوروا كيضربوا ما كيضربوش. ويلي زعما هادشي بصح كثير من الثقافه الشفهيه وكاع الناس ديال هنا بوغافر عارفين خويا ابراهيم. باش تجي لهنايا خص لابد تزور خويا ابراهيم. يا بسم الله. يلا خالص. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو هادشي؟ هذا هو الصالح. شتي شحال طويل؟ ويلي تفل عليك قال لك شحال طويل كاين تحت الارض. شتي العصا اللي قلت لك هي هذه. دابا خصك تهزها هكا وخصك تحطها ديريكت. وسهل هاد اللعيبه. ايوا راه كاين اللي كيتخلع وكيتعوج وما كيحطهاش يا بخي سا بورت مالور من بعد كيدوز واحد الحياه خايبه. حب الله والله. يلا نبيل. شنو شتي هذا هو خويا ابراهيم. الله خويا لونابس غادي شوف هاد المرفق هذا تسنى لا هاد المرفق هذا نزلوا لتحت هكاك. ايوا صافي دابا جيبها فلاكس. جيبها فلاكس. حياتك زوينه. وعلى الرغم من القوة العسكرية الفرنسية، قاتل أيتا عطا بشراسة دفاعاً عن منازلهم وطريقة حياتهم. المحاربون والرعاة والأمهات جميعهم حملوا السلاح وعزيمتهم لا تتزعزع. استمر الحصار لمدة 40 يوماً، حيث أمطر الفرنسيون معاقل أيتا عطا بالقذائف. وفي مفاجأة من مفاجآت القدر، سقط النقيب بورنازيل على يد قناص متخف، مما أذهل صفوف الفرنسيين. ومع ذلك واصل أيتا عطا المعركة بصمود وتصميم. شنو هادشي يا حسين؟ هذا البوست ديال العسكر ديال فرنسا. هنا فين داروا البوست ديالهم باش يراقبوا كاع هاد المنطقه كامله ديال بوغافر. دابا حنا كاينين وسط بوغافر. المونيمون هذا ديالاش؟ هذا هو المونيمون اللي كيعطينا الذكرى ديال المعركه ديال بوغافر. كانت واحد البلاكه ومكتوبه فيها كاع زعما لا دات ديال معركه بوغافر وداكشي حيدوها وداوها لتنغير. علاش؟ داوها لتنغير لحقاش تماك هذا المعركه ديال بوغافر كان الزعيم ديالها هو عسوبه سلام. من بعد حيت داروا الباسيفيكاسيون عسوبه سلام ولا هو سميتو هو بحال قلتي القائد ديال لا ريجيون كامله ديال اكنيوين. وشويه هما يديو هاد البلاكات تماك داروها في القياده. شنو هي ديك الدار اللي داير فوق؟ هذه تماك فين كان وسط المعركه. وتماك فين غادي الى غادي في هذاك في ديك تيزي غادي نشوفوا الجهه الاخرى وغادي نشوفوا سميتها واحد البلاصه ما عرفتش سميتها بالعربيه ولكن بالفرنسي تيقولها لا شابيل بحال اون شابيل بحال هكا. وتماك فين كانوا غادي نشوفوا البلاصه فين كانوا الفرنسيس. شي دابا حيت كتشوف الحرب كتعرف علاش بان هذه الحرب كانت صعيبه وانتصروا ايتا عطا. شوف الجبال كيتخباو غير ما بين في هذوك لي كولوار ما بين الحجار وداك الشيء وكيبقاو جالسين. في الاخر انتصروا لحقاش كانت المعاهده ديال لامان
كانت ديك المعاهده ديال لامان بانهم خلاوهم ترونكيل. انتهت معركة بوفر لكن أصداءها ظلت باقية. أصبح عسو بسلام أسطورة ورمزا للمقاومة التي همس اسمها عبر الجبال وتردد صداها عبر الأطلس، تاركا إرثا دائما من الشجاعة والتحدي. واش هذا كما خدام هنايا؟ لا ها كما هو الكارديان ديال كاين واحد لها. ياك تنا الحمد لله. إذا تصور تعرف نغدوه شويه. دابا مشيت كنهضر بالعربيه صافي نهضروا بالعربيه. بخير كي داير صحه لاباس؟ الله يحفظك خويا كلشي مزيان. بخير بخير الحمد لله. هي انايا بوقافر. اييه. واش كتعرف التاريخ ديال بوقافر ولا شويه؟ 1933. الله يرحم الوالدين. 1933. اييه. كاك هنا فين كانت المعركه. المعركه. اييه. هنا فين كاين المعركه ديال بوجا. الناس وكانوا ديك الساعه التصويره رسموا ديال عسو بسلام ما بقاتش. كاينه تما غير الا ما تحيدات سميتو. كانت مرسومه تما، كان صبغوها تما. فين في هذيك الحجره اللي فوق؟ في هذيك الحجره. اش دابا ما غير العام اللي فات كاينه. حتى انا هذاك العام اللي فات شفتها. هنا عسو بسلام فين مشى؟ لا غير تهرس. هذيك المعركه راه ما ماتش. غير تهرس. المعركه. شنو؟ هذه القنبله شو هذا ديك لا سميتها؟ التاريخ ديالها. شنو؟ تسنى. وهي غادي تبان دابا. فين التاريخ ديالها؟ كاين فينا نمشي رقم تما. هذه الكرونات. كاين الصورات كاينين الكبار. كاينين الكبار. فين كاين هنا؟ لا لقيت واحده لهي ولكن ما جبتهاش. مازال بعيده؟ كاع بعيده هي. هنا ولكن هنا راه كاين مره كتلقاش. هنا كنت واحد السيركوي وكنقلع الحجر كاين الجمجمه. كاينين هنايا. ما شحال من واحد راه شي 4000 ولا اكثر. 8000 اللي ماتوا هنايا. 8000 مغربي وشي 4000. والنغ هذوك نصارى. نصارى خلاص ماشي كاع نصارى لحقاش كاينين حتى المغاربه. لحقاش بالنسبه لي ليجيونير اللي معروف هو الكابيتان بورنازيل مات. جبد يا القرطاس هو جبدو. هو هذا القرطاس. شتي هذا القرطاس كي معوج. هذا ديال النقره هذه. عرفتي هادشي جبتيه بالديتيكتور؟ ديال النقره هذه. هذا مصدي وهذا. بجوجهم نقرا. النقره هذا غير نحاس. هذا نحاس لحقاش بين الخضوري. شتي علاش معوجين نبيل؟ هادو راه تيضربوا في سميتو كيتعوجوا. في الحجر. كيفاش هادو مالهم؟ هذا يقدر هاد الشويه اللي هنايا يكون ديال النقره. ممكن يكون ديال النقره. هذا مصدي. النحاس غيسدي بالخضر. هذا يكون نقره. لحقاش حتى سميتو ديالو راه عرفتي هنا لداخل راه خصك تحلها لحقاش كيتباع هذا. غاليين. ويلي لا غالي. لا اش من غالي لي غالي مشي جبتك. والله لا يلاه مشي قلبوا دابا. ماشي قلت لك غاليين بحال الذهب ولا شي حاجه. لا ماشي غاليين بحال هذا. تنقول لك لا ليستوار ديالهم زعما. لا راه كاين شي بعض المرات كتلقى في الوسط ديالو نقره ولا شي حاجه راه ديك النقره راه غاليه شويه. تمر. عسيس خذ. تمام. اعطيني يقصد القاريط. شنو واحد عندك انت؟ يس. شي حاجه هنا. انا مشيت نتفرج عليكم هذاك الشيء. لا خاويه الخاوي ديالو ولكن فيها الخاتم ديال النقره. شتيه شوف ديال الله دابا جبتوه.
دري ثقيل هادشي. شتي دابا هادي قنبوله هادي الاصل ديالها، ولكن هذا الخاتم هذا شتي ما مصديش، هذا سيغمون هذا نقرا 100%. قول بينا راه بالرع عاطي الريحه. عطيني رحال، ولكن هذه ديال الرحاله ولكن فيها واحد المذاق ديال الحراره حار. بسم الله. ميدري غمر كل خطوه في السلسله على راسك. مسامحه تعرف فرونسي؟ تعرف بخير صحه لاباس. هذا البريتين. لا هذا الفروليين. لاش كيصلح هذا؟ ثقيل هو بزاف. لا الباريتين هو اللي ثقيل بزاف. الباريتين هو اللي ثقيل. يعد العمل في المناجم الصغيرة في مناجم جبل الصغر حياة قاسية. يكدح عمال المناجم هؤلاء في أنفاق ضيقة لاستخراج المعادن باستخدام أدوات بسيطة، وتؤثر المناظر الطبيعية القاسية والشمس اللاهبة والهواء المليء بالغبار تأثيرا كبيرا، ومع ذلك تستمر قدرتهم على الصمود وهم يأملون في الحصول على بصيص من الحظ وسط الجمال الطبيعي الصخري. هذا اش قال لك شنو هو؟ الفلورين. شنو اللي قال غير اللي كيشتي هذا المغرب. ولا ما كنا كنصاوب الطريق لهنا. هي تكون لك بيست حتى لتحت. اييه ان شاء الله. هكا من هذا الشيء. من تحت ليه. شوف دابا هادي، شو هادي كي ثقيله. هذا هو لا باري ياك. هذا هو لا باري. دابا علاش كيصلحوا هذا؟ وما عرفت كيمشي ولا. انا نقول لك علاش كيصلح. عرفتي هاد لاباغيتين جاي من الباغيوم. هاد لاباغيتين كيصلح لثلاثه الحوايج. الحاجه الاولى شتي الكثافه هي لا دونسيتي. ثقيل. ثقيل. علاش كيصلح هذا؟ بحال الميتيوريت. هذا كيصلح بالنسبه لدوك البيوره ديال البترول وديال الغاز اللي كاينين في كيبوشيوهم. باش كيبوشيوهم لحقاش ثقال بزاف. ياك لا دوزيام كاين فيه بزاف ثلاثه الالوان، كاين هذا الابيض وكاين اللي احمر شويه وكاين الكحل، وكيصلح عاوتاني حتى الصباغه ديال الطوموبيلات لا تري بون كاليتي، وكيصلح كذلك الصباغه ديال الديور. وكيمشي هذا ديريكت للمغرب، تيمشي للجرف الاصفر الجديده، ومن الجديده كيمشي ديريكت للجابون، وكيتباع هنا سور بلاس. هنا الدوله ذكيه في هذه المساله لحقاش كتخلي الناس يخدموا، ولكن اكونديسيون ما يستعملوش دوك الالات الكبار. ارتيزانال والناس ديال لا ريجيون. مزيان. دابا يجي هاد الحفره هادي شحال غارقه؟ 40 متر. 40 متر. ومازال تبارك الله على معدن كثير تبارك الله. ياك اجي تشوف العرض ديالها. كاين الغار من التحت هكا كنهبطوا تدخل عليه. والاكسجين بعد ياك. الاكسجين لا هذا هذا ديال المارطو. ديال المارطو. بالنسبه للاكسجين كي كدير الاكسجين كاين تما. سبحان الله العظيم. من الفايس اللي كتكون في واحد الماده اللي كتخنق بنادم. وهنا لا خلقنا حنا لهذا الجيل
باش كيهبطوا الخدامه النيشان. اييه وهنا غير كتطلع بالآلية حيت كاينه الثقبه تما كيعني الاكسجين داير. اييه دايره منفسه بحال هكاك. مزيان الله يعطيكم الصحه. خلال رحلتنا عبر التضاريس الواعرة في جبل الصغر من أجل الهروب من عالمنا الفوضوي، تذكرنا أنه حتى في أكثر المناطق النائية من العالم لا يزال بإمكاننا العثور على بقايا صراعات البشر في الماضي والحاضر. كانت مخالفات الحروب القديمة وكفاح الإنسان لكسب العيش منتشرة في جميع أنحاء المناظر الطبيعية لتذكرنا بالتجربة الإنسانية. ولكن مع استمرارنا في رحلتنا أدركنا أن هذه المآسي لم تكن مصدراً للحزن أو اليأس، بل كانت شاهداً على صمود الروح البشرية. فنحن جميعاً جزء من قصة أكبر، قصة مليئة بالانتصارات والفواجع على حد سواء. ومن خلال كفاحنا نجد القوة للمضي قدماً والاستمرار في رحلة حياتنا واحتضان جمال العالم من حولنا.